عالم المخدرات عالم مظلم، الداخل فيه مفقود والخارج منه مولود. المخدرات جماع الشر ومجمع الضر ومستودع المفاسد وملتقى المصائب ومكمن الشرر. المخدرات كل بلاء يصغر دونها، هي آفة العصر ومصيبة الدهر وقاصمة الظهر، تذهب بالعقول وتهلك النفوس وتهدر الكرامة. أصل كل بلية وأساس كل رذيلة ومفتاح كل شر ورجس من عمل الشيطان، توقع في العداوة والبغضاء وتصد عن ذكر الله وعن الصلاة وعن كل عمل صالح في الدين والدنيا.